هلو طارق. انا عطلان. انا هم مشتاق لك، شو اخبارك؟ انا عطلان بمنطقة I don't know what you call it. يعني انت من راح تعطل اكيد راح تعطل بمنطقة، ما راح تعطل بالكاونتر. شوف لي اي شيء، وصف لي المكان اللي انت فيه. زين، هو اكو شارع ورصيف وتيل وبنايات هم اكو. حلو، يعني انت عطلان بالمدينة ما عطلان بالريف. لك حبيبي اقرا لي فد شيء، نقطة داله. okay، هو اكو sign، قطعه مكتوب عليها كتابه. حلو. انتقلت الى رحمه الله عقيله السيد علي عبد الله والدة كل من حبيبي بس حتى اختصر لك الوقت، شوف لي ستقام الفاتحة على روحها الطاهرة بيا مكان وبيش الساعة. okay، الساعة بال لك انت تريد تخبلني بابا، شوف لي اي شيء مميز بالشارع، محل، مطعم، اي شيء. okay، اكو محل مال تليفونات. حلو، وصلنا. اي، دخله شخص. اي، ايش لابس؟ لابس بنطلون وقميص. ايش دا يسوي؟ اعتقد دا يبدل كفر التليفون. موبايله شنو نوعه؟ بصراحة ما اقدر اشوف منه، اقدر اروح اساله اذا تحب. دي تعال شوف okay. لي اي واحد بالمنطقة، قل له هاي شو اسمها المنطقة. okay، no problem. excuse me، excuse me، اعتقد المنطقة اسمها نشب. انت انشب وشوف لك واحد ثاني يسأله. okay، واحد ثاني، هذا واحد ثاني. excuse me، هاي المنطقة شو اسمها؟ الحارثية قبل. الحوثية. ساعتين انت بصنعاء ان شاء الله. لك بابا اسمها الحارثية. Yeah، something like that، yeah. يلا جايك جايك. okay، bye. السلام عليكم. Hey, how are you? خير اخوي، ماكو شيء. Well، I'm just here. انت مغترب يعني؟ No. متواعد ويا بنيه هنا وهالمنطقه اللي فوق، دير بالك ترى العراقيين ما يقبلون بالفاينل، العراقيين كلهم غيره، افتهمت لو لا؟ No. My car, my car. سيارتك سيارتي. عطلانه، اي صحيح، غشوك قالوا لك هاي clean وغشوك، هم العراقيين مستعجلين بالمشترى. لا، سيارتي انا انه عطلت. غشوك بيها وواحد يريد يحول لك اياها وعلى مود بصمة وهاي السوالف، ترى العراقيين كلهم يحولون. No، please stop، stop. Shh، shh، shh. سيارتي عطلت، عطلانه، broken down، broken shit، shit. طبعا صوتك لا shit shit shit، السلف يقوم يقطع ما تشتغل السيارة، بس من خصتك وخر وخر. ها البنزين مخلص الولد زوج، بس من خصتك. look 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 look، هاي صاير هنا. شنو المشكلة؟ هذا ال side brake داخل بالدشبول. دشبول؟ شنو دشبول؟ باوع، مو انت اذن المحرك مالتك مطمومه. so شنو المشكلة؟ الديلكو يعيط، اذن المحرك ما سمعه. اي في اراد لها هواي شغل. باوع، انت دروح وانا اجيب لك اياها البيت مصلحة. okay تمام. تعال، شنو على ثمي ماطور مال مي؟ دخل رقمي، اعرف اسمي، شوف انا منو، شنو الموضوع. okay bro، انت bro. اي هم العراقيين كلهم bro يا عار. oh yeah، me عار، yeah، exactly. ودبسز. تركي هاي مو؟ لا، تشريب احمر. تشريب احمر، تشريب احمر. تاكسي. وقف يا معود، وين رايح؟ للبيت. شلون بيتكم؟ منطقة برمضان 16 17. والله شكل مساكية. بالسيارة. يا معود يا مساكية، قصدك 14 رمضان. yeah، 14 رمضان، yeah. قد راح تاخذ منه؟ ايش اخذ منه؟ العبرية كلهم نايلون، هذا كمش 10,000. yeah، انا كمش، انا كمش، no problem. كمش العار. yeah. نسترزق عوفنا. كروتها 5. يا بدي سهلها، العبرية كلهم نايلون. وش تريد اموع لك اياهم شعله يعني؟ هذا ابن عمي وجاي من السفر هسه. اذا ابن عمك لا، العبرية كلهم نايلون، صعدي. thanks bro. bro ما عرفت اسمك. انا اسمي طارق، وهذا الكارت مالتي بكل العناوين وكل ارقام التليفونات. حلو. انا اروح هسه، تمام؟ مع السلامة. انت bro. ها مو تقول ابن عمي. يلا هم العبرية كلهم نايلون. ترى العراقيين كلهم ولد عمي. والنعم. باشا، شارجر برتقالي full مواصفات 2018، اريد اراوسها بوحده 2014. هم العراقيين كلهم يحبون الشارجر. لا مو الدراجة وياي، خليها بالصندوق. يسلمك.